السلام عليكم. ايه هو تأثير الوهم على الإنسان؟ ازاي الوهم يقدر يموت شخص بالغرق من غير نقطة مية؟ وهل ممكن نعالج مرضانا بالوهم؟ العلاج بالأعشاب وهم؟ وهل فعلا الكركمين عشبة سامة؟ أهلا بك في الحلقة السادسة من البرنامج الغريب والعجيب بدون تعقيد. عمر أبو طالب. في تجربة نفسية قام بيها الطبيب المشهور دكتور بوريف، خلالها قام باستغلال بعض المجرمين في تجاربه والبحث العلمي مقابل تعويض مادي لعائلتهم وكتابة أسمائهم في تاريخ البحث العلمي ومجموعة من الإجراءات التانية، وكان بالتنسيق مع المحكمة العليا بحضور مجموعة من العلماء المهتمين بتجاربه. جلس دكتور بوريف أمام أحد المجرمين المدانين بالموت واتفق معاه على إعدامه بتصفية دمه بحجة دراسة التحولات اللي بيمر بيها الجسم خلال فقدان الدم لآخر نقطة. ربط عين المجرم وقام بتركيب أنبوبتين رقيقتين على جسمه، بداية من قلبه وانتهى عند إيديه، وضخ فيه مية دافية في درجة حرارة الجسم، وحط إناء تحت إيديه وعلى مسافة مناسبة لحد ما خرجت قطرات المية من الأنابيب وسقطت في الوعاء، وصوت يبدو كأنه دم متساقط وكأنه خرج من قلبه يمشي في شرايين إيديه ويسقط في الوعاء. ده كله وسط تظاهر منهم إنهم قطعوا شرايين إيديه، وإن صوت التنقيط ده هو الدم اللي بينزفه لتصفية دمه وتنفيذ حكم الإعدام اللي صدر بحقه منذ بداية الأمر وبيتم تنفيذه حسب الاتفاق. والغريب إنه بعد دقايق لاحظ الباحثون شحوب واصفرار على جسم الشخص ده، وفضل يزيد لحد ما قلبه وقف ومات. هتلر أراد معاقبة 3 ضباط خلفوا أوامره، سجن ضابط منهم في سجن لوحده ووضع أنبوب يتساقط منه قطرات مية، وأقنعهم إن الأنابيب بتسرب غاز سام وهيموتوا خلال 6 ساعات. وبالفعل 2 منهم فارقوا الحياة في نفس التوقيت المحدد، والأخير عانى من تشنجات انتهت بموته. السؤال هنا بقى، هل الوهم زي ما خلى المخ يتحكم في الجسم ويوقف أعضائه عن العمل لمجرد التخيل لسيناريو الموت، يقدر يتحكم في خلايا جسمنا ويشفيها من أي مرض لمجرد تناول علاج وهمي؟ عام 1957 ذكرت صحيفة بروجكتيف تكنيكس إن مستر رايت مريض يعاني من مرض سرطان الغدد الليمفاوية في مرحلة متأخرة، وانتشر في أنحاء جسمه مع عدم نفع أي علاج. وقال دكتور ويست المختص بحالته إنه مش هيقدر يتحمل أكتر من أسبوع. في الوقت نفسه سمع مستر رايت عن علاج جديد تحت التجربة اسمه كريبيوزين، وما كانش قدامه إلا إنه يجربه، خصوصا بعد ما أقنعوا البعض إنه بيمتلك قدرة كبيرة على الشفاء. وبالفعل تم حقنه بالكريبيوزين، وبعد 10 أيام خرج من المستشفى وبدأ في مرحلة الشفاء. والمفاجأة إن الأبحاث العلمية أثبتت إن الكريبيوزين غير فعال، وده الخبر اللي أدى إلى انتكاسة نفسية للمريض ورجع يعاني من أمراض مرضية شديدة ومات. في عام 1955 كان هنري بيتشر أول عالم بيقيس تأثير العلاج الوهمي، وادعى في 15 تجربة لأمراض مختلفة إنه تم علاج 35% من 1082 مريض بشكل إيجابي عن طريق العلاج الوهمي الوحدي. عرف دكتور كوينس ليكسيكون في عام 1811 إن العلاج الوهمي دواء بيتم استخدامه من أجل إرضاء المريض. وعام 1882 دعا الصيدلي الفرنسي إيميل كوي إلى فعالية تأثير العلاج الوهمي، وكان أول من استخدم نموذج العلاج الوهمي النفسي. تم تعريف تأثير العلاج الوهمي في بعض الأحيان على إنه تأثير فسيولوجي سببه المادة اللي موجودة في العلاج الوهمي، ولكن أشار العالمان مورمان وجوناس إلى أن الكلام ده غير منطقي، لأن العلاج الوهمي هو مادة خاملة لا تسبب أي تأثير مباشر، وقالوا إن الدماغ بيرتبط بالعلاج الوهمي وبيسبب تأثير وهمي. تأثير العلاج الوهمي على مر التاريخ مثير للجدل، وكان بتأييد من المنظمات الطبية البارزة، لكن عام 1903 استنتج ريتشارد كابوت إنه ينبغي تجنب استخدامه لأنه خادع. وقال العالم نيومان عن العلاج بالوهم ممكن يكون غير أخلاقي استخدام الدواء الوهمي، لكن أيضا من غير الأخلاقي عدم استخدام شيء يشفي، بمعنى أنه فعلا استخدام علاج وهمي غير أخلاقي، لكن برضو من غير الأخلاقي هو إننا نمنع استخدام شيء فيه نسبة شفاء نقدر نساعد بيها مريض. وأكد على إنه ممكن يتم الاستفادة من العلاج الوهمي طالما إن اللي بيستخدمه صادق وبيؤمن بقوة الشفاء المحتملة. ومثال على كده المرضى اللي بيعانوا من آلام جسدية وتم تناول جرعات المسكن الموصوفة
ولتجنب الآثار الجانبية لزيادة جرعات المسكن بيتم حقن محلول ملحي للمريض وإقناعه إنه مسكن قوي، وفعلا بيبقى فيه استجابة والألم بيختفي. السؤال هنا بقى إزاي بيتم تحويل الأفكار والوهم النفسي وترجمته لاستجابة عصبية وبيولوجية؟ الفكرة هنا مش في العلاج الوهمي كمادة، الفكرة في تفكير المريض نفسه إنه حصل على علاج لآلامه وبدأ يفكر تفكير إيجابي ويكون عنده أمل في الشفاء. التفكير الإيجابي بيحفز المخ إنه يفرز هرمون السيروتونين المسمى بهرمون السعادة، واللي بيؤدي لزيادة هرمون الإندورفين المسؤول عن تحمل الألم، وبيساعد الجسم على إنه يعالج نفسه من غير التدخل الخارجي. نيجي بقى هنا لسؤال: هل العلاج بالأعشاب وهم؟ وفقا لمنظمة الصحة العالمية، ما يقرب من 25% من الأدوية الحديثة المستخدمة في الولايات المتحدة تم تصنيعها من النباتات العشبية، وبيتم استخلاص ما لا يقل عن 7000 مركب طبي في صناعة الأدوية من الأعشاب. ومن رأيي إن العلاج بالأعشاب أو ما يسمى بالطب البديل ده اسم خاطئ، لأن العلاج بالأعشاب لم يكن بديلا، والدليل: من الذي نشأ أولا؟ الطب الكيميائي الصناعي أم العلاج بالأعشاب؟ الإجابة من تاريخنا وتاريخ الإنسان منذ بداية نشأته البدائية إن العلاج بالأعشاب والمواد الطبيعية هو أساس نشأة الدواء. المشكلة الأساسية جزء كبير منها موجود عند شركات الأدوية العالمية اللي أرباحها بتعتمد عليه الدول الكبرى، والمشكلة التانية عند الشخص اللي اختار الكم الهائل من الآثار الجانبية اللي قربت توصل لحد المرض من أجل الشفاء من مرض تاني. المشكلة عمرها ما كانت من المادة الطبيعية اللي آثارها الجانبية تكاد تنعدم، اللي حتى لو وهم مش هتأذيك. نيجي بقى للسؤال الأخير: هل العلاج بالكركمين وهم؟ الكركمين فعلا بيحتوي على مركبات نشطة بيولوجيا وليها خصائص طبية، منها إنها مادة مضادة للالتهابات وبتزود قدرة الجسم المضادة للأكسدة، وفوائد تانية كتير. وأخيرا، المشكلة مش في الكركمين، المشكلة الحقيقية هو الاستغلال والتربح من الأدوية بطريقة غير مشروعة. أنا معاك إن عدد من الأعشاب محتمل إنها تسبب أضرار، لكن بيكون سببه الغش أو التركيب غير المناسب أو عدم فهم التفاعلات بين النباتات والأدوية، وده بيسبب ردود فعل سلبية بتهدد الحياة. الشخص اللي عنده سكر ومات، الكركمين بريء من دمه، لأن الطبيب طلب منه يوقف الإنسولين اللي هو العلاج المسؤول عن تعديل مستوى السكر في جسمه، وبالتالي معدل السكر في جسمه ارتفع ومات. وشكوى تانية كانت بسبب الفلوس الكتير اللي أخدها الطبيب مقابل العلاج اللي بيقدمه، وده طريقة نصب واحتيال موجودة في كل المجالات. مش لازم نتهم العلاج بالأعشاب الطبية إنها زائفة ومش فعالة. وأخيرا، زي ما شفنا الوهم ممكن يعمل إيه في الشخص في بداية الحلقة، وإنه ممكن يموت شخص من العسل كأنه سم، وإن الوهم ممكن يمرض شخص ويشفيه في نفس الوقت بنفس السبب. الوهم ممكن يكون علاج لكل الأمراض، زي شاي جدتي اللي بيعالج جميع الأمراض بكوباية واحدة زي ما قالت لي. الحل الوحيد اللي احنا محتاجينه هو تكثيف الأبحاث على العلاج بالأعشاب لتحديد سلامة وفعالية كل عشب أو نبات قبل استخدامه لأغراض طبية. في مجهود كبير بيتم بذله في البحث والتحضير لظواهر وموضوعات البرنامج. الاشتراك في القناة ومشاركة الفيديو للاستمرار في تقديم محتوى هادف. أشوفكم في حلقة جديدة من حلقات بدون تعقيد. عمر أبو طالب.